Yo, what's up شباب، معكم سيد تيتا. بدي الزبدة وانا نقول في ال intro يعني قول عندي في بلاصتي الزبدة تو الحفظة. ما قلتيش، قول انت شنو. Yo, what's up شباب، معكم سي جي رياكت. خويا اليوم عندنا réaction زاد تنيك تنيك نار على واحد صاحبي، ربي يخلص واحد، big respect ليه خويا من الحبس. قداش عنده تو الحبس؟ 8 شهور 6 شهور هكاك يا صاحبي. عنده غنية صاحبي عاملة 97 مليون views على اليوتيوب في ظرف عام بركة، قريب تسكر صاحبي 100 مليون. الناس الكل عارف فيها صاحبي شكونو. سمارة واحدة الناس مثلا. يا ودي الاسمر ولد الكوبا واحلى 7050 خويا. من غير ما نطولوا عليكم شباب صاحبي، تنسوش ال like وال follow وال commentaire صاحبي، تخيلوا على شكون تحب نعمل صاحبي. تحشمش اكتب لي commentaire قول الزبد نعمل réaction كذا. كلكم réaction سابورة. خالد مالك مع ناظرتي تبي تتعاركو، نقرا افكارك واسرارك وشنو في داركو، كوكتك باللارك كبارك سربك موزيكا طول لا تو يبقالك حسنونا كي شافوا منين الدور. انا وقت عطيتهم انا مش كيفهم، انا فوق ماكس مستلبس تحتي بسطولة تقول ولا ليه من يا صاحبي باز الناس الكل صاحبي سمعناها من الغنية هذيا. غنية صاحبي زبورة على الاخر، ال beat maker صاحبي نتاعو هنيك في الراس، ال intro صاحبي نتاعو زبورة، كلامه صاحبي زبور، كل شيء صاحبي فيه زبور. فماش حاجة معفنة راه، تقول ليش الزب فما حاجة معفنة في سمرات، قول زبي كان فما حاجة معفنة. جو بيك الراس صاحبي غنية. غير البنات خويا قحبة فهمت دزت هو هكا 47. نسيتكم كيما عملتو نسيتكم، صرف قديمة كسر ماكس في الحومة زباين تسوق، قبل ما تحكي معايا اعطيني فلوس من اللول. يغزل انت لحظة برك نرجع وين ولا اسمع. تحتي بسطولة تقول ولا ليه ما نسيتكم كيما عملتو. يغزل عندك اللغة صح، لكن العصبة هذيك اللي ما يفوقش تاع الجنوب ولا ما نعرف. نعرفش صاحبي يسمع فهمت هذيك صاحبي ماهر بيها مريح خويا بورش صاحبي كحلة دارك نيك كان وراه صحرا خويا واحلى ناس الجنوب. نسيتكم صرف قديمة كسر ماكس في الحومة زباين تسوق. قبل ما لحظة لحظة نرجع شوي الزبدة لحظة. تحتي بسطولة تقول ولا ليه ما نسيتكم كيما عملتو نسيتكم، صرف قديمة كسر ماكس في الحومة زباين تسوق. الاخر يقاري بالفرزة والاخر شو الاخر انت اللي من هنا تفرق. والله في بالكم الفجر يعملها عمل الكليب علاش في الجنوب؟ علاش؟ خاطر فما شكون قالوا ما تحبش تجي تصور في الجنوب وتعمل لنا مهرجان والكل. يا اخي مشي عمل الكليب كامل غادي. عمل كليب كامل بتاع الصعيد، هو déjà عملوا غاديك في الجنوب. في الجنوب على خاطرهم. هي ما يمشي لهم المهرجانات. ما خاطر طلع بعرف برشا حديث اليوم ما يحبش يمشي لهم. هي ما طلع لهم، ما هو قال لك، ما هو عمل لنا interview مع زعيم. هي قال نحب نمشي المهرجان ومشي. هي يمشي معناها حتى ال titre هذايا صاحبي هكا عملوا غاديك. اسكت اسكت نقص اسكت اسكت. هي بزبدي لهناك هي ما عرفت تغزر ربو هذاك. اسمع لحظة مش تو تنزل. شنو هي برا شباب نكملوا ما نقصوش عليكم صح. قبل ما تحكي معايا اعطيني فلوس من اللول، انت ماكش معايا وقت لي طار النوم، انت عملت الخايب بعد تجيني تلوم، لو ما نحب راكم انا بنيت السوق، تربية السوق انا في البورش نسوق انا، موزيكا بلايك كتامة نسربيها تروف انا، شوفكم من فوق انا تبع في اللوك هو، لما تبدل تخليني كوبا وربوخ انا، استنى يجيك الدور مالا، على حقي راني نقول انا، تقسوتي وين ندور، حرب فيكم حتى نموت. كعبة الزبور يرجع انا ماما دوس هاكو على اليمين، عبد الحليم في الوسط، والبغالي صاحبي على اليسار. سلام نيك سلام نيك الجنوب في الزبد. تقسوتي وين ندور، حرب فيكم حتى هاي هاي هاي. تنزل. اللهم بارك خويا. نموت، نحب الريض، نحب نتوب. انا خالد مالك ما ناظرتي تبي تتعاركو، نقرا افكارك واسرارك وشنو في داركو، كوكتك بلارك كبارك سربك موزيكا تو. يا خويا تعجب زب الاغنية هذه يا خويا، في ego trip نايك في القاع بالرسمي زعما. ولا paroles. يا زبي paroles، clip، beat، تحب على الزكام وينيك في راسك. ويبقى لك حسدونا كي شافوا منين الدو، انا وقت عطيتو انا مش كيفو، انا فوق ماكس مستلبس تحتي بسطولة تقول ولا ليه ما نسيتكم، كيما عملتو نسيتكم، صرا فوق ديما كسر ماكس في الحومة زباين تسوق. لو ما يهمني شنيا قالوا، قولوا يحسب لي يبقالو، قولوا يحسب لي يبقالو. كثير قتلكم انا ديما الزبي يا الزبي يا الزبي، قولوا يحسب لي يبقالو يا الزبي. اسمع اللغة يا سعد، شنو هو الزبي؟ هذه في شكون يقصد قولوا لي؟ normalement على ال prod اللي كان يخدم عليه، normalement عنده مشاكل مع ال prod اللي كان يخدم معاه. لا يمكن نعرفوه الشباب، كان انتم تعرفوا خويا خلونا في الكومنتات. عندي برشا خواتي تشالو، فما صب اللي تحشيلو، وانا نقول الريحة منين وين وتعب سنين، اي خدمة بالليل اي ودموع الليل، هبطو خسر وليت مريض، شبيك تستنى في بيف ريت راك تفل الزيت، اي تحبينا كتير واحنا ماركة، استنى يجيك الدور مالا. وشكون هو اللي كلاشي؟ موكا هو. ايه ذا اللي على موكا. موكا فما؟ يا برجولية سمراء، واش تعطي فيها ساعتها؟ شكون من عباد؟ ايه هاكا قالك يستنى في بير. يا دي سايب عليكم شباب. سايب عليكم شباب، اي واحد الزبي يحب يتخوعب على راسه ولا يديك مع بير، راهو الزبي في level مش يقدوا اصلا سمارة شبعتوا هناك. ساعات سمارة بشبعت ما يهمش، ريت باهي خويا، انا نقول لك مثلا هذايا ال rappeur هذايا كلاش سمارة. انا نعرف اللي ال rappeur هذايا مقحب على سمارة امور ديستاكيات. سمارة مش يشيوب الزبي في level اخر نايت، وصل من بعد احكي مع الزبي، فاهم شنو هي قحبه هو؟ على حقي راني نقول انا طاقة صوتي وين ندور، حرب فيكم حتى نموت، نحب الريض نحب نتوب. انا خالد مالك ما ناظرتي تبي تتعاركو، نقرا افكارك واسرارك وشنو في داركو، كوكتك بلارك كبارك سربيك موزيكا تو، لا تو يبقى لك حسدونا كي شافوا منين الدو، انا وقت عطيتهم انا مش كيفهم، انا فوق ديما مستلبس تحتي بسطولة تقول ولا ليه ما نسيتكم، كيما عملتو نسيتكم، صرا فوق ديما كسر ماكس في الحومة زباين تسوق. صاحبي ال song by سمارة، ربي يخلص وحده صاحبي، ولا ربي يخلص وحده صاحبي. تونس صاحبي بلاد ملايكة، حتى زاد ايه ليه تو تشوفوا زاد جديد اللي باش يهبطوا شنو ولا باش ما بيناتنا الايام صاحبي، حتى ايه ليه صاحبي، اي واحد صاحبي حبس بالحروب صاحبي، ربي يخلص وحده ما مش عليه فاهم. نعرف اللي تونس قحبة، تونس كنسيت مدة وتتعدى période الزفت وتوقع وتطلع في فرنسا هيك، ما عندكش المخرج تقولها تقوم في الكليب جاوبين نظم، ما عندوش زين، ما عندوش زين سمارة عنده زين، هيك عنده زين، جاوبين جواب نظم شنو هي تو الزفت قليلة واحد لازمنا نريكتيو على واحد عنده شوية عيوب شوية حاجات هناك ساعات باش ننقدوه الزبي، ما تبقى متوقع يا ساعدي ريسبيكت كبير زبي و بيكاو شباب صاحبي صح. لهنا وصلنا لاخر فيديو صاحبي، انا نحب نقول لكم صاحبي خلينا في المسيرة عملوا لنا ولا شنو قولوا لنا كان فما حاجة معاك صحيح، فما حاجة ما عجبتكم الفيديو ولا حاجة صاحبي خلينا commentaire على الفيديو. تنسوش تعملوا تقولوا على الانستغرام تاعنا اسمها سي جي، تلقاو normalement في ال description. وتيك توك زاد كيف كيف. تبعوا صاحبي الجديد بتاعنا يا كيف.